السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبيه الكريم. أما بعد، أيها الإخوة، الأولاد هبة الله تعالى للأبوين، تفرح القلوب بمشاهدتهم وتقر العيون برؤيتهم، فهم ريحانة الحب وزهرة الحياة وزينة العسرة. جاء الحسن والحسين يسعيان إلى النبي صلى الله عليه وسلم فزمهما إليه، وهو قال: إن الولد مبخلة مجبنة. رواه مسند أحمد. أي من أجلهم يبخل الإنسان ويجبن. ولقد شجع النبي صلى الله عليه وسلم على السعي في طلب الولد، وأرشد في النكاح إلى اختيار جوزة الصالحة الودود الولود. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمة يوم القيامة. رواه أبو داود. ومن عادات الجاهلية السيئة التي سجلها القرآن الكريم، والتي كانت وسمة عار على الجبين الجاهلية، وجاء الإسلام بتحريمها والتحذير منها، هي وعد البنات واقتلهن. لقد كانت البنت في جاهلية العرب مهانة ذليلة في الأسرة والمجتمع، لا حق لها ولا كرامة. استعبدها الرجال في ذلة مهانة كأنها بهيمة من البهائم أو شيء حقير من متاع البيت. وكانت المرأة في الجاهلية إذا ولدت كبنت من بطن أمها اسود وجه أبيها واغتازت نفسه، أنها عقول تائهة وقلوب قاسية. وقد تهجر المرأة إذا أنجبت البنت، فيهجرها زوجها كراهة لها. وبهذا أيها السادة نستطيع أن ندرك ذاك الشقاء والبعد الذي وقع فيه أهل الجاهلية، فأهانوا كرامة المرأة وأهدروا إنسانيتها، حتى بلغت قلوبهم إلى دفن البنات أحياء خشية الوقوع في الآر وخشية الإملاق. أيها البنات، السعادة كلها سعادة، أن الإسلام قدم على مثل هذه العادات القاسية، ومنح المرأة كرامتها وشرفها ما يساوي شرف الرجال، وعني إلى تربيتها وتثقيفها عناية فائقة. كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ابتلي من هذه البنات فأحسن إليهن كنا سترا من النار. رواه البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: من عال جاريتين حتى تبلغ جاء يوم القيامة وأنا هكذا وضم أصابعه. رواه مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: من كانت له أنثى فلم يعدها ولم يوهنها ولم يؤثر ولده أدخله الله الجنة. رواه أبو داود. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.